عشتي شي حاله اكتئاب مثلا؟ Oui، عشت. فوقاش؟ عشت واحد الفترة صعيبة من مورا ال divorce ديالي، ولكن الحمد لله تجاوزت هذه المرحلة ودابا الحمد لله، الحمد بخير وعلى خير، الحمد لله. الحمد لله. على الاقل انت اللي جبتي الموضوع. آه لا لا. الطلاق. ولكن صافي. شفنا بعض الصور ديال في الصيف في كنتي سافرتي لتايلاند وكلشي كيشوف التصاور، نفس المنطقه، نفس plan، نفس الكادر ديال الطليقه ديالك، تحية ليها. واش كنتو ensemble؟ Oui، لا، سافرنا مجموعين. هذا لا يدل على ان انسان الا تطلق يولي كيكره الاخر، فهي موت ولادي و حتى يعني اي حاجة غيرتاحوا فيها ولادي. برافو عليك. Donc انت مع انه واخا الواحد يطلق تبقى العلاقة طبعا، اهم حاجه. على قبل surtout. على طبعا الوليدات. الا كاين الناس اللي مجوجين ما مطلقينش وليداتهم مكرفسين. والعكس، يعني الا كنت واخا يكون انسان مطلق، الا تهلا في ولادو وموت ولادو من عن بعد، راه وليداتو غيكبروا مرتاحين وفرحانين بباهم وداكشي. اهم حاجة هي تبقى الموده. حنايا خوت في الاسلام، واخا ما تفاهمناش كازواج نبقاو يعني غاديين بهاد الرساله.